الفيلم ديال اليوم كيبدا مع ديمبي تلميذه في الثانيه باك، بقات ليها ايام قليل على امتحان دخول الجامعه، والمشكل هو انها الزيرو في المات وديما ناعسه في الحصه، لدرجه واحد النهار الاستاذ عصباتو ونوضها للسبوره، وكالعاده ما عرفت تخرج والو وهو يقمعها قدام كاع تلامذ. وفاش رجعت للدار خلات القرايه وبقات مقابله غير التليفون والموسيقى. ماما شافت فيها وقالت لها كون كنتي كتخرجي تمارين المات بنفس الطريقه باش كتحفظي الاغاني كون راك عبقريه دابا. وبقات كتضحك عليها وكتقول ليها واقيلا ورثتي هاد الفهمه ديال المات غير من عند باباك، وراه حتى الجامعه ما غادا تقبل عليك الا بقيتي على هاد الحاله. واللي عصب دان كثر هو فاش ماماها بدات التلفازه لواحد المسلسل تاريخي عزيز عليها تفرج به. فدان هنايا ما قداش تصبر وخرجت مشات عند صاحبتها اللي فكرتها بلا راه هذه هي الفرصه ديالها الاخرى، وإلا سقطات ما عندها فين تمشي. في الصباح التالي دامبي فاقت معطله وجرات باش تلحق الامتحان. ماماها شجعتها وقالت لها ديري اللي في جهدك باش تدخلي شي جامعه. دانبي هنا كانت مخلوعه بزاف وخاصه من المات، وبقات كتحاول زعما تراجع في طوبيس، وهبطات وجرات للمدرسه، ولكن كانت نسات المظله ديالها. فاش قربت باش انها تدخل المركز ديال الامتحان صافي شدها الخوف وتبانيكات، وفكرت على انها خاصها تهرب وما تواجهش داك الفشل ديالها. جلست تحت الشتا اللي كانت كتصب، والقلب ديالها كان كيضرها بزاف وتمنات تكون غير كانت تغبرات من هاد الدنيا. وقدامها كانت واحد الضايد الماء اللي صغيرها اللي دارتها الشتا، وقربت ليها وفجاه وقعت واحد الحاجه اللي غريبه. شافت الناس اللي لابسين واحد الحوايج اللي قدامين ومجمعين كيدعيو باش ان الشتا تصب، وحيت هذه 3 سنين ما صباتش عندهم الشتا وهما كانوا كيموتوا بالجفاف. فجاه دانبي لقات راسها طاحت في ديك الضايه وبدات كتغرق، ولكن عوض ما تموت خرجت في واحد العالم اللي كان اخر. كانت مذهوله وبدات كتسول الناس واش هادشي شي تصوير ديال شي مسلسل تاريخي. الملك فاش شاف التصرفات ديالها تخلع ووت عليها وقال لها واش انتي جنيه. جاوباتو وهي كترعد لا انا غير تلميذه في ثانويه القسام. هاد قسام بالنسبه ليهم كانت بحال شي تعويذه سحريه، وزادوا خافوا منها. فالعسكر داروا بها بالسيوفه، وفاش عرفت بلا راه السيوفه حقيقيين بدات غير كتخربق وكتقول لهم انا عارفه علاش جيت هنا، يا ربي تنزل عليهم الشتا. فالناس بداو كيعاودوا حتى هما من موراها بحال شي صاله، وفاش هزوا راسهم لقاوها غبرات، وهنا كانت هربات وتخبات وسط دوك الحوايج ديال الكهنه ولبسات لبسهم ودخلت لداك الاجتماع ديال الملك. فهاد الاجتماع الملك كان باغي يوقف ديك الخرافات ويقري الناس العلوم والمات باش هكا يحلوا المشاكل ديال المملكه. ولكن الكاهن الكبير عارضو وقال لي راه هادشي غير تخربيق، والسبب هاد الجفاف هو غضب من السماء، والحل هو يديروا الملك واحد طقوس مع الملكه. دانبي كانت كتسلس ولكن حصلت مره اخرى، فالملك هددها بالاعدام، وهي بدات كترغب وكتقول انا راني غير تلميذه في المستقبل وجيت هنايا غير بالغلط. وحاولت تقنعو بلا راه كتعرف التاريخ، وملي ما صدقاتش ليها قالت ليه بلا راني واعره في المات. هنا الملك بغى يختبرها وعطاها تمرين في مبرهنه فيثاغورس. دانبي فاش شافتها خرجتها فرمشت عين. هنا الملك صافي تبهد، قال له ويلي راه العلماء هنا كياخذوا 3 ايام باش يحلوا هاد التمرين. من تما كلشي بدا كيعامل دانبي كواحد العالم اللي سميتو قسام، حيت كيظنوها راه دري. الملك عطاها مهمه باش انها تقري الناس المات، واللي نجحات غادي يرجعها لدارها. الملك براسو كان هو التلميذ الاول ديالها، وهنا تصدمات فاش لقاتو راه ما كيعرفش حتى يحسب، وبدات معاه من الزيرو، يعني من الحوايج الاساسيه الارقام الجمع وطرح حتى وصلوا للضرب. في الاخير وجدوا لواحد المسابقه د المات ضد موسيقي من مدينه منافسه، والا خسرت دانبي غادا تعاقب. هي تحدات الملك وبدات كتضربو فاش كيغلط من كثره الاعصاب حيت كان كيعصبها، والحراس بغاو يقتلوها حيت قاست الملك، ولكن هو وقفهم وبقى كيضحك. كانوا كيخبيو كاع الوراق ديال المات فاش كانت كتجي الملكه، وكيديروا راسهم زعما راهم كيتدربوا على الموسيقى. وفي واحد النهار الملك لاحظ بلا راه دانبي فيها الجوع وعرض عليها تاكل معاه، ولكن ما عجبتهاش الماكله ومشاو للكوزينه. فاستعملت هذوك المكونات اللي كانوا عندها في الصاك وصوبات ليه اندومي اللي كانت حاره واعره. عجبته بزاف، وفاش عطاتو الماء رفض وقال ليها شوفي انا راه كتعجبني هاد السخونه ديال الحار. وفي الصباح الغد ليه القصر كله سمعو كيغوت، وفاش دانبي مشات تشوفو لقاتو داير واحد الحجاب فوق ودنو وكان كيصحاب ليه بلا راه سحرات ليه. وهي بقات كتشوف فيه وقالت ليه شوف سوبر ستار، هادو راه غير نودلز ماشي سحر اسود، راه ما كاين لا سحر لا والو، هذا راه غير الحار دار خدمته في كرشك والمدى اللي ضراتك ولا المصران. وفاش قالت ليه هكا سولها اشنو هي هاد الكرش اصلا، وتما جلسات دانبي كتعاود ليه وكتشرح ليه شنو هي المعده وشنو هما المصران وحتى شنو هو القلب.
وقالت ليه راهي الا حطيتي يدك على صدرك غادي تحس بالدقات ديال القلب. وهو قال ليها بلا راه انا ما كنحس بوالو. وهي ابتسمت وقالت لي شوف هانيه ماشي مشكل، راه واحد النهار فاش غادي تكون مع اللي كتبغي غادي تحس بيها بوحدك. فتبهض بالمعرفه اللي عندها وبقى كيشوف فيها كواحد العالمه وعبقريه بزاف. وطلب منها باش انها تقري كاع دوك العلماء ديال القصر، تقريهم المات والعلوم والفلاحه. وفي ديك الليله عرض عليها واحد الماندارينه وهي قالت ليه شكرا ببساطه بلا بروتوكول بلا حتى شي حاجه. هو تعصب وقال لها انت راكي غير تلففه جوسون، راه كان خاصك على الاقل تخبي هاد الفاكهه واحد 3 ايام هي القليله، ما كتقدريش النعمه. وهي تضحك وقالت لي راه غير ماندارينه نتايا ما تزيدش فيه. من بعد خرجوا بجوج باش انهم يلعبوا في الكره في الساحه ديال القصر وخلاوه يجري لاول مره هذه السنين. نهار اللي موراه الملك جلس مع العروسه ديالو اللي قال لها بلا راه غادي يشرب واحد المشروب الحب السحري في العشاء وغادي يتزوجوا دغيا. ولكن القدر كان عنده واحد الراي اخر. داك التبصيل طاح في اليدين ديال دامبي وبدات كتصرف بواحد الغرابه ونعست في القصر. وفاش فاقت بقات كتعتذر الملك اللي قال لها صافي راه ما وقع والو غير نساي هذا الشيء. خرجوا تمشاو برا وقال لها الا كملتي المهمه ديالك غتاخدي واحد الرتبه اللي عاليه وحصان ملكي. ولكن هي قالت ما بغيت والو، بغيت غير نرجع للعالم ديالي وغير تصب الشتا. والملك جاوبها ايوا صافي من دابا ما تبقيش تعاملي معايا كملك، حنا دابا متساويين راجل لراجل، حيت مسكين باقي ما فخباروش بلا راها بنت. ولكن النهار التالي وقعت واحد الكارثه. دامبي تقبض عليها واتهموها باحتقار الملك وربطوها من يديها ورجليها باش هكا يعذبوها. الملك تدخل وشرح للكهنه بلا راه هاد العالم عنده واحد المعرفه اللي غاليه. وواحد الكاهن اخر خذ الفرصه وقال لها واخا احنا دابا غادي نختبروك السي العالم. وقال ليه شوف عندك 2 السيمانات الا ما صبتش الشتا غادي تعدم. فدان هنايا ما تستسلماتش وبقات كتقرا وكتحسب في كل شيء وكيعاونوها الموسيقى ديال القصر باش انهم يصاوبوا واحد الاله ديال قياس المطر. وفجاه حتى الشتا صبات وبدات كتصب بالجهد. انا دانبي صافي طارت بالفرحه. ولكن الملك تفكر بلا راه قالت غادي تمشي غير تصب الشتا فبقى فيه الحل بزاف. فمشى كيجري عندها للدار فين كاينه ولقاها كانت جالسه قدام ديك الاله ديال قياس المطر وكتبكي حيت كانت تاثرت بزاف. وقال لها شوفي خاصك تهربي دابا، راني وجدت لك واحد السفينه اللي غدا المينك راها كتسناك. ولكن هي هزات راسها وقالت لي شوف انا حياتي كامله وانا كنهرب وجيت لهنا حيت كنت باغا نهرب من داك العالم ديالي. فتما وصل الموسيقي اللي كان خدام اللي في نفس الوقت كان خدام خزنه مع هذاك الكاهن الكبير واللي امر باش انه يقتل دامبي حيت خافوا لا تكون فعلا جايه من المستقبل وتولي تشكل عليهم واحد الخطر. الموسيقي خدا دامبي فوق هذاك الحصان وهرب بها للغابه. وتما قال لها شوفي انا راني من شحال هادي وعارفك بلا راك انتي بنت وانا راجل مزيان وسرك غادي يكون في بير. وهي شرحات ليه بلا راها ما كانتش قاصده وهاد الخدمه اللي جاتها راه اصلا مخصصه الولد وما كان عندها حتى شي جهد وما كان عندها كي دير. وفي هاد الوقت في القصر الكاهن كان كيحاول على انه يقنع الملك بلا خاص كلشي قراتو ليهم دانبي يتمحى، خاصه هذيك اللغه المكتوبه الجديده اللي بدات كتصوب حيت خاصهم يبقاو في التقاليد ديالهم. ولكن الملك ما تقبلش هاد الشيء فخدا الحصان ديالو ومشى خرج للغابه يقلب عليها. في الغابه العسكر لحقوا على دانبي وعلى هذاك الموسيقي اللي خلاها تمشي تهرب ووقف عليهم حتى بانت ليه الملكه براسها ورجليها عامرين دم حتى هي جرات تما وهي كتقلب عليهم. فدانبي بقات غاده حتى وصلت لواحد المفرق ديال الطرق وما عرفاتش فين غادي تمشي. ولكن تفكرات بلا راه الملك واحد المره قال ليها بلا راه الشمس هي المكانه ديال جوسون وتبعت هذاك الضوء ديال الشمس حتى وصلت للبحر. وتما نيت لقات الملك كان كيتسناها. ديك الليله جلسوا حتى بعضياتهم وكانوا جالسين وكيشوفوا في النجوم. وقالت ليه شوف عرفتي في المستقبل راه ما كنقدروش نشوفوا النجوم بحال هكا، راه غير دوك اللي ضاوين بزاف هما اللي كيبانوا لينا. وهو جاوبها وقال ليها شوفي دابا النجوم اللي كتشوفي راه انت اللي اختارتي تشوفيهم، ولكن الا ركزتي غير شي شويه غادي يبداو يبانوا لك نجوم اخرين اللي كاع ما كنتي ديتها فيهم في الاول. ومن مورا واحد الثقيل جابيناتهم الملك اعترف ليها بلا راه كيبغيها وقال ليها بلا راه باغي يصوب واحد اللغه جديده اللي تكون سهله باش الناس العاديين يقدروا يقراوها. وهي تفكرت وجبدت الفلوس ديالها ولقات وجههم مطبوع فيها
وتما عرفات بلا راه فعلا غادي ينجح. فاش رجع الملك للقصر اعلن بلا راه غادي يبدا يخلص الناس اللي كيخدموا الشعب، والكاهن وافق. هو يسولوا على قسام، ولكن حتى واحد في القصر ما وافق، وبغاو سواء انه يتنفى ولا يتعدم. وواخا هكاك دانبي بقات كتقري الملك المات بالتخبيه، لا ما يعرفوا الكهنه شي حاجه. وواحد النهار وهي كدور في القصر لقات الملكه مخبيه وكانت كتاكل خزنه، حيت منعوه عليها الماكله شحال هذا باش زعما ما تخلطش وباش ما يخسرش المظهر ديالها. هنا دانبي عطاتها واحد الكاس ديال اندومي، والملكه قبلات وبداو كيهضروا ولاو صحاب. من ديك اللحظه ايام من موراها الملكه مشات عند الملك وقالت ليه بلا راني عارفه كل شيء، وقالتها حتى الملكه الام، حيت دانبي كان خاصها تكون وحده من الحريم ديال الملك. فجاه دانبي لقات راسها كيوجدوها لشي حاجه اللي هي ما فاهماهاش. هادوك الخادمات كانوا كيلبسوها وكيديروا ليها الميكاب، حتى عرفت بلا راه كيوجدوها الليله باش انها تنعس مع الملك وتولي حتى هي اول مره في حياته. تما تخلعت وهربت، الخدامه مشات كتجري عند الملك باش قالتها ليه. وهي غادا للقصر الملك خرج باش انه كيقلب عليها ولقاها وجرها من ايديها لواحد البيت. دانبي غوتات وقالت لي عافاك، قلتي غادي نبقاو غير صحاب، انا راه يلاه عندي 19 عام. الملك ضحك وقال لها 19 عام يعني راك بالغه اصلا هذه 3 سنين، فما بقيتيش دريه صغيره. وزيدون راني عارفك بنت من هذه مده، واش عمري قصك؟ لا، ولكن ليلى خاصك تبقاي هنا حيت كلشي حاضيني، فما تخافيش راه اصلا كاع ما غادي ناكلك، غير ماما راسها قاصح وما كتقتنعش بسهوله. في الصباح د الغد ليه دانبي هضرات مع داك الموسيقي اللي سولها وقال لها واش متاكده باغا ترجعي للمستقبل، وما جاوباتوش حيت كانت متردده. من بعد جات الملكه وقالت ليها شي واحد باغي يشوفك. وفاش دخلات لقات الملكه الام اللي كانت فوتوكوبي ديال ماماها بالضبط، وطاحت بالبكا وما فهم حتى شي واحد علاش دارت ديك الحاله. وفي ديك الليله مشات كتشوف في النظام الفلكي الجديد ديال جوسيو اللي عاونات فيه باش انه يتقاد، وهكا يقدروا يحسبوا الايام والشهور بدقه. الملك عرض عليها باش انهم يشوفوا لغه جديده اللي صوبها اللي كانت فيها 28 حرف باش هكا تسهل القراءه والكتابه. وفاش دخلوا القاعه الكبيره طلب منها باش انها تجلس في واحد الكرسي باش يبدا واحد الطقوس ديالو واللي دار ليها واحد الخلاله ملكيه في الشعر فوق راسها زعما كرمز للزواج، وطلب منها باش انها تبقى معاه للابد. دانبي هنايا بدات تبكي وقالت لي شوف راه ما نقدرش، راني وعدت راسي غير فاش تصب الشتا غادي نرجع في حالي، راه ماما كتسناني وهي تايقه فيا. الملك قال ليها بلا ياقه شوفي سيري شوفي ماما ورجعي وهنايا نعيشوا بجوج، ولكن هي رفضت ثاني مره اخرى. فالملك صافي تعصب وقال ليها صافي شوفي عندك الحق، المستقبل حسن لك من هاد جوسون اللي عامره غير امراض، ديري اللي بغيتي. ومشى وهو مجروح، فهي بقات واقفه تما وفجاه ضربها شي واحد للراس حتى طاحت مغيبه في الارض. ايوا جا من موراها وهز واحد السيف طويل وطعنها وشعل العافيه في ديك البلاصه كامله. الملك فاش سمع داكشي اللي طرا مشى كيجري وسط العافيه وخاطر بحياته باش انه يعتقها. في النهار التالي الملك عيط للمساعد ديالو وقال ليه الكتاب القديم غبر البارح، واتهم الكاهن الكبير بلا راه هو اللي غادي يكون سرقو. الملك شد اليد ديال داك الكاهن وقال ليه واش حتى واحد معلمك تمسح كاع الادله من مورا ما دير جريمه بحال هادي؟ فدار عند دانبي وسولها واش هذا هو الصوت اللي سمعتي، فهزات براسها وصدق هذاك الكتاب اللي كان عندها في ساكها هو اللي حماها من هذيك الطعنه اللي شدات. فالملك واجه هذاك الكاهن وهو كان معصب، قال لي كنتي عارف شنو كتعني ليا، علاش درتي هكا؟ يعني الكاهن جاوبو ببرود قال لي حيت الا انتشرت هذه اللغه جديده الشباب كاع غادي يبداو يفكروا بحريه، وهذا الشيء غادي يخلق واحد الفوضى ويحطم ديك المملكه. انا ما خايفش من الموت، انا خايف من الروينه اللي غادي تخرج على المستقبل. هنايا الملك جاوبو قال لي راه واخا تحاول على انك تحبسها انا غادي نصوب هذا النظام الكتابه للشعب، باغي نكون انا هو داك الشخص اللي كيحقق الاحلام ديالهم. علاش خاصنا نخافوا من المستقبل حتى ما غاديش نعيشوه كاع، ومن عالم اللي حنا ما كنعرفوا عليه والو. ولكن الكاهن ما تبدلش، طاح على ركابيه وقال لي عافاك عدمني وسالي هادشي كامل. شويه السما ولات رماديه وشتا صبات خفيفه في الاول، فدانبي دارت القصر كانت كتودع فدوك صحابها لاخر مره قبل ما تمشي. هنا الملك سولها واش يقدر يوصلها لابعد نقطه ممكن، فمشاو جنب لجنب حتى وصلوا لشط ديال البحر. تما دانبي دخلت لهاديك الضايه اللي كانت طاحت فيها اول مره وخلات راسها تغرق، وكيف ما وقع قبل وغير ثواني من بعد خرجت مره اخرى في العالم ديالها وشافت في جنابها وفهمت بلا راه دازوا غير ثواني قليله، مازال باقي الوقت حتى لذاك الامتحان. ومشات كتجري ولحقات عليه ولقات الاستاذ ديالها كان كيتسناها، الامتحان ديالها يلاه بدا. مشات كتجري الكرسي ديالها ودوزاتو من موراها، فرجعت للدار ولقات ماماها كتسناها
ومشات كتجري لعندها وعنقاتها بزاف. كلشي في دامبي كان تبدل، التصرفات ديالها، النظره ديالها للحياه، كلشي تبدل من مورا هاد المرحله. تعلمات تقدر الناس والحوايج اللي دايرين بها. ودازت شهور وفي واحد النهار وهي خارجه من المدرسه سمعتني بدات كطيح بالشتا وبدات كتصب مجهد. فجاه شي واحد حط واحد المظله فوق راسها، فملي هزات عينيها وشافت الوجه لقاتو فوتوكوبي ديال الملك ديال جوسيون. هو يبتسم وببساطه قال لها راه حنا تلاقينا شحال هادي في طوبيس وراه المظله ديالك طاحت ليك. ودابا غادي نقول لكم الفيلم ديال اليوم سالا هنايا. الا عجبكم هاد النوع من القصص ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في شوفليكس باش ديما يوصلكم الجديد، وخليو لينا الراي ديالكم في التعليق وقولوا لينا شنو الفيلم اللي تبغيونا نهضروا عليه المره الجايه. باي باي.